سلام. انا عارفه بلي كاع الناس كتعرف الطيب وكل واحد والنفس ديالو في الطياب. هنا غادي تسمحوا لي، كنت كنصور وكيحسب لي راسي راه كيتسجل، ساعة مني دخلت كنقلب لقيت راسي ما مصوره حتى شي حاجة. المهم في الكوكوط غادي نسد على كلشي في دقه واحدة. درت اللحيمه نص كيلو ديال اللحم بقري، واحد 3 د البصيلات مقطعين جوانح، ضريس ديال الثومه محكوك، شوية د البزار غير معلقه صغيرة، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال السكينجبير وقريفه، شوية ديال القرفه والملحه، غير القياس ديال الملحة. وغادي ندير زويته بلديه كما غادي تشوفوا. انا هنا كنستعمل الملح البحري، ما بقيتش كنطيب بديك الملحة اللي كتباع في الساشيات، كنجيب الملحة بالعبار. هنا غادي ندير الزيت تقريبا واحد ربيع كاس ديال زويته بلديه، وغادي نمرق كل شيء فوق سطح العمل، باقي ما ديتش الكوكوط لفوق البوطه. غادي نمرق حتى تغطى ديك البصيله واللحيمه بالماء، القياس فاش غادي يطيب اللحم وهذا وديك البصيله. بعض المرات الطياب كنعطيوه اكثر من الحجم ديالو، كنبقاو شحر يا ما تشحر، شحر يا ما تشحر، هذه بوحدها وهذه بوحدها، وما هو كيجي في الاخير نفس الشيء، وبالعكس حسن كاع. والله الا اللحيمه ما مشحراش كتجي افضل ما تبقى تقلي فيها وتعاود. صافي غادي نسد الكوكوت وغادي نديها طيب تقريبا 45 دقيقة حتى لساعة على حسب اللحم واش صغير ولا كبير، وكيكون واجد. وهذه هي الغديوه ديالنا راها وجدات، الحيمه بالبصيله وشوية ديال البرقوق. ممكن انكم تخضروها باش ما بغيتو بالزبيب، مهم مريقه حلوة. It was so good, y'all. You would not regret trying this recipe out. And the flavor, the condiments, and everything is just mwah, amazing. صراحة البساطة وبعيد على التعقيدات وخاص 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 وخاص، الحياة زوينة وسهلة. جربوا طريقتي في التحضير ديال هاد اللحيمة مدغمرة بالبصيلة والبرقوق، غادي تعجبكم ان شاء الله. بالنسبة للبريقيقات رانا وجدتهم بطريقة سهلة وبسيطة. كتاخذوا البرقوق، انا كنغسلو من التراب وكنديرو يغلى في شوية ديال الماء يتحيد منه تاني مازال التراب، وكنسيب هذاك الماء كنلوحو وكنعاود نجدد ليه الماء وندير فيه واحد المعلقة صغيرة ديال القرفه طويبه او معلقه ديال السنيده ومعلقة ديال زويته بلديه او الرومية اللي موجودة عندكم، وخليوها طيب تقريبا راه غير 20 دقيقة وكيكون البرقوق واجد. ديروا ليه القياس ديال الماء فاش يطيب، غير شوية ديال الماء، وبصحتكم وراحتكم. بسلامه. بارطاجوا like.